ذكر اللي حمى ساكن الغار، اللي جباه المسلمين سجدت له، المعتلي علام خافيت الأسرار، اللي مقاليد الأمور رجعت له، باسمه يزيننا المثايل والأشعار، والنفس من صرف الليالي لجت له، نسالها الجنة وعتق من النار، في موقف كل العقول ذهلت له. ومن بعد ذكر الله يصاغن الأفكار، والقافية تمشيل من سجلت له، نصيتها المكرم الضيف والجار في الرفيج وزب من زرفلت له. راعي دلال كيفها بن وبهار، تكسر عماس معومس صلحت له، علي ليعد ومشاكيل الأخيار، زهس رجل مرجله واستهات له. من روس قوم فلق دمهم حار، تفجر غضب جمع العدل ارتكات له. قطم المحازم لاعتلوا قبل مهار، تاخذ اسهاف الشول ممن غزات له. الهم مذاخير الفخر والهم الكار، والجزل في راس الطويله بدات له. وكل القبيله كفوا وفينا الاشبار، هيلا قررت نقد ملك احتوات له. ولا يا علي يومك حكيم وبيطار، وعاروف الابيات له وجهات له. فتان نقاض بخيص بالاشوار، دكتور شعر صابعي بصمات له. سلام من جارك تحيه ومقدار، تسليم وافي والمثايل طرت له. نبغى نمرواس والهجن عبار، وكل يسوق القافله حسب فاتله. اما نجيب من البحر لول محار، من غبة تنجاز للخيال انتقات له. ولا نرد الهجن عن كل مضمار، وترتاح من درب سناد عنت له. السالفه ما هي في غلي الاسعار، ولا هي في الشرهات من وزعت له، ولا هي في حق غدا عند تجار. لو المواطن سلعته دبلت له. العلم ما ذاعوا في صحف الأخبار، ما حد درابه والضلوع اكتمات له. شيء يخلي صاحي الفكر يحتار، يوم يتذكر في سنين مضت له. السلم ضاع وضيعه بث الأقمار، والشين في الشاشات عجل عرضت له. والمجتمع يمشي على غير معيار، وترك سلوم صالحة درست له. فاللبس والمظهر تشوف التغيار، تقليد غرب ودولة خططت له. وقت النهار هجوع ولا سهار، على ملذات خسر من سلت له. أحد وقع في غبة الظلم والعار، والنفس بأمر إبليس وسولت له. واحد يلف يمين ويعود يسار، ولا يعلم الأقدار ما بيتات له. لكن حط الغرب في القلب مسمار صلب، والعرب ثبتت له. يلا طلبتك تهلك أصحاب الأشرار وتنصر رجال الدين، يلا طلبتك تنصر طوال الأعمار. اللي طريق المعرفة السيسات له، واختامها صلوا الخيار اللي مقاليد الشريعة أعطت له. سلامتكم.